لما امك تعمل كوبايه ليمون وانت تشربها من وراها. اما اروح اعمل حاجه اشربها. ماما يا فؤاد انت رايحه تعملي ايه؟ هعمل ايه؟ هعمل شويه ليمون اشربهم. وانت مالك اصلا؟ خلاص يا ماما انا كنت عاوز كوبايه. لا يا حبيبي مش هعمل لك، لما تكبر ابقى اعمل لك. وكمان اللي عايز يعمل يقوم يعمل لنفسه. ماشي يا ماما كده. مش عايزه تعملي ليمون؟ ماشي. ها انا عاوز ليمون. قال صغير انت على الحاجات دي. احنا عملنا ليمون. ايه ده؟ ده عاوز سكر تاني. ولا اوعى تشرب من الليمون ده يا. بس طب على ايه ياخد السكر كله احسن؟ ابني الجزمة يا فؤاد انت شربت الليمون ده؟ اه يا ماما انا اللي شربت الليمون. كمان بتغزني؟ طب خلاص طبعا عشان مش هموتك. شطة وكمون شطة وكمون. الواد مش انا قلت لك خلاص اسمعش الكلام ليه؟ احسن انت اللي جبته لنفسك. والله اعمل كوبايه ليمون تانيه.